مرحبا بكم معنا زبوناتنا. اليوم راح نوري لكم كامل المراحل اللي يفوت عليها المنتج، يعني من مجرد رسمة الى المصنع للتنفيذ، ثم الى محل جابر ماركت، وبعدها عندك الكوزينتك. كما راكم تشوفوا معنا عملية جد جد دقيقة يفوت عليها المنتج تاعنا باش يوصلكم. مثلا شوفوا هنايا معايا عملية صبغ المنتج كيفاش تكون. صراحة انا شبهتها بالعملية تاعنا كي يكونوا في المطبخ باش نكونوا نخلطوا في المقادير باش نعجنوا. وانتم واش رايكم؟ ولا غير انا بانت لي هكا؟ وبعد ما يوجد المنتج تاعنا بكامل المعايير المطلوبة، يعني نروحوا لعملية التعليب، يعني نحطوا المنتجات تاعنا في les cartons كما راكم تشوفوا هنا معنا. وبعدها نروحوا الى عملية النقل، يعني من المصنع من مصر الى الجزائر، وهران، كانستال، جابر ماركت، محلكم المفضل. وكما على بالكم احنا كاع ما نطولوش عليكم، توصلنا سلعه من نحطوها لكم من ونزيدو نديرو لكم ال live باش تشوفوا باللي رانا وجدناها لكم، وتكونوا نتوما هما اللي شافوا السلعة معنا. بصح قولوا لي السلعة شابه، بصح كي نحطوها في جابر ماركت تزيد فيها نص، لاني غلطه. واخيرا نجي العملية اللي كامل تحبوها نتوما زبوناتنا، كي تجوا عندنا هنا للمحل يوصل المنتج اللي عندكم وتلقوه كيما حبيتو، افضل نوعية وجوده. واليوم رانا شفنا من المصنع الى جابر ماركت الى عندك الكوزينتك.